السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مساء الخير، مساء الأنوار حبيباتي الغاليات. واش راكم؟ واش احوالكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير يا رب. جيت اليوم جبت لكم موديلات يا البنات، ما شاء الله تحفة، أناقة، يعني مجمولة بين الأمهات بين العرايس الجدد، يعني موديلات ما شاء الله عراسي جميلة جدا. شوفوا لي هذا القفطان في ال bleu ciel يا البنات، ما شاء الله. شوفوا كيفاش جاي cloche و simple، مداير من تحت ب la renflette، وجاي هنايا مزين غير بتاع القطعة، كذلك هنايا في الصدر. وشوفوا التفصيله نتاعو كيفاش جاية، ما شاء الله تحفون. الذراعين جايين 3/4 وموديل ما شاء الله جميل جدا. كذلك جبت لكم هذا الموديل، تقريبا راهم يشبهوا، لكن هذا بال col البنات طالع حتى الفوق. هاد هنايا راهي l'organza ومطرشه هنايا بالتاع القطعة، وال col راهو في ال satin، col officier وهابط، لكن هنايا جاي ال forme تاع السوتيان، عفوا تاع ال poisson، يعني جاي هكا. كذلك شوفوا لي هاد الاناقة في القنادر للنساء والامهات اللي يحبوا القنادر، هادوما اللي يجيو هكا مستورين، الذراعين 3/4، الرقبة شفتوها مستورة وجاية الله الله، ما هي ثقيلة. شوفوا الخلف ديالها كيفاش جاي، ما هي ثقيلة البنات تاع الراسي بزاف، ما هي خفيفة. كذلك جبت لكم هذه الاناقة في الطرز يا البنات، des fleurs طالعين هكذا، اغصان فيهم الاوراق، وهنايا تاني des fleurs هابطين الاغصان تاعهم، الذراعين corbeille، حاجة simple البنات وجميلة جدا. الهادية spéciale للامهات اللي ما يحبوش الحاجات الثقيلة وما يحبوش الحاجات اللي تبري بزاف والحاجة اللي فيها ياسر مزينة بالدولارات. شوفوا موديل ما شاء الله تحفون، انيق جميل جدا، ان شاء الله ينال اعجابكم. شوفوا ما شاء الله الرقبة راهي مربعه، الذراعين راهم corbeille. كذلك شوفوا لي هذه الاناقة للامهات اكيد. شوفوا ما شاء الله مستور جميل جدا، حتى الشقة ما هيش طالعه ياسر، ما هوش chargé، يعني حاجة خفيفة. الذراعين كيفاه مستورين روعه، الرقبة مستورة البنات. هادوما spécial امهاتنا وللزوجات، يعني اللي كبار في السن، يعني من 40 وطلع، يحبوا يلبسوا هكا الحاجة المستوره، خاصة امهاتنا تاع الخمسينات والستينات يحبوا يلبسوا هكا قنادر زوينة هكذا متحوفه، جميلة، انيقه، تكون مستورة. هادوما كامل يحبوهم امهاتنا، ربي يستر امهاتنا وامهاتكم يا رب. كذلك جبت لكم هذه الفخامة يا البنات، تقدر تلبسها ايا كانت ام او زوجه، لا كيف دخلت القفص او متزوجة ياسر، يعني بالاولاد وبالاخر. شوفي لي جميل جدا، بسيط، ما فيه والو يا البنات، شوية هنايا عند الشقة وشوية في الاخر. كذلك شوفوا لي في القطيفه، يعني هذيك في الساتن وهذه في القطيفه. الرقبة راهي V مطرشه شوية برك، وهنايا ومخدومه ما شاء الله يا البنات، تحفة تحفة، وبالفتله الحرة. شوفوني ما شاء الله موديل روعه روعه البنات. هذه هي القطيفه، تقدري ديرها في الجلوه، تقدري ديري في ال daim japonaise، كل وحده ومقدور ديالها. كذلك شوفوا لي هاد الاناقة البنات، هذه شوفوا راهي تاني الفتله، شوفوا لي عفوا الطرز مطرشه تاني، شوفوا ب les perles، حاجة simple البنات. شوفوا ما هيش فيها، وشوية في الدفار هنايا تاني، وجاية بالقصة الاميرة هابطة حتى لتحت، الذراعين corbeille، اكيد القصة راهي اميره، الرقبة راهي مستورة، الذراعين corbeille، جميلة جدا ومتحوفه تاع الامهات اكيد. هذه باينة الحاجة البسيطة والحاجة الزوينة دائما لامهاتنا. شوفوا لي تاني هاد الاناقة البنات في ال bleu roi، ما شاء الله تحفة في الساتان مع ال bleu roi مع الفتله، الله الله. الذراعين في الدونتيل، soirée، موديل ما شاء الله فيه لاستيك من هنايا باش يزيد له اناقة ورونق، يعني ما شاء الله يا البنات. قولوا لي البنات واش من موديلات عجبتكم لي نهار اليوم، واش حابين تشوفوا اكثر من الفوق. انا استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. نتوما زيدوا شوفوا الموديلات راهي simple ومستوره كيما هاد الاناقة، شوفوا لي محلاها. راهي simple، لامهاتنا، للعرايس، للامهات، موديل ما شاء الله. البنات انا اترككم في رعاية الله وحفظه، نقول لكم سلام.